والله رجال المغاربه، قسما بالله غير vrai رجال. حشموا، نحكيو الصح، نحكيو الصح. انا ما نكذبش، ما نكذبش، ما نعرفش نكذب. هذا هو الصح. رجال عمرهم لا خانونا، عمرهم ما قاسونا، عمرهم لا قتلوا جزائري. درنا مع المغاربه، درنا كلش مع المغاربه، بس عمرهم لا قتلونا واحد، وعمرهم لا ضربوا جزائري في المروك. عمرهم لا سمعت المغاربه ضربوا جزائري في المروك. عمرهم ديما مساكن. معليش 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 خونا نشغل. و même جزائري يغلط في المروك ويسكر ويضرب ويديرها من الكل، يبقاو يتعاملوا معاه كضيف، والله ما يقتلوه. يبقاو ديما يقولوا انت خونا وما عليهش وك غلطتي، فاهم؟ والله رجال المغاربه، قسما بالله غير vrai رجال. قسما بالله يا المغاربه انا vrai رجال. Attention attention، غلطوكم فيهم. Vrai رجال، عمرهم لا قتلوا جزائري، وعمرهم لا ضربوا جزائري، وعمرهم لا داروا الشر في جزائري. وعياو les Algériens تاعنا يغلطوا تم بال 1500 حراق في المروك عايشين وياكلوا ويشربوا، والله ما يدوروا بهم، والله ما يقيسوهم. الريافه وفي الناظور و partout في كازا، والله ما يقيسوهم. مضيفينهم وموكلينهم ومشربينهم واحلى جو.